السلام عليكم، كيفكم شباب؟ جبت لكم مقطع جديد اليوم مقطعنا عن ماينكرافت. نيو كرافت. سويت اشياء جميلة. جاهزين لأول اشي؟ 1 2 3. سويت منطقتنا هون. هاي الخريطة سويتها هيك، عجبني منظرها. نقلنا التخوتان وحطينا هون الصناديق والمواد جمعناها. الشباب اللي هذا نزلوا شيلوها يعني. أول كبرستون، هذا شباب شريت كبرستون هون. هذا شباب اليوم العرب كان في هناك في الجبل هون، كله شلته حتى هذا أماكنه. الإشي الثاني كان نادي صوت ليل صح. ثواني شباب برجع لكم. آسف شباب على صوت هذا أختي الصغيرة مش راضية تنام. الشغلة الثالثة، كيف خربوا الشباب؟ أنا دخلته. انت يا خايس لأني مش راح أقدر أدخلك جوا. تعطيني صوتك والأحمر. شو تنسوش بطاقة الجوجل بلاي، قلت لكم أنا أكثر مرة أوصل فيه مشاهدة بوقت قليل جدا. هاد شباب جبت البقر هون سويت مزارع أيام. آسف شباب على هذا. والأفضل الألوان يعني يمكن أغيرها بالمستقبل. وهاي البقرة سويتها فيها 3 بقرات. والمزرعة هاي أتوقع أنكم تعرفوا عنها. سوينا بوابة النذر هيها. ورحنا رحلة كهفية كثير. عشان ما حدش يقول لي كيف جبت الدايموند. طلعت له فوشن 3 بيكاكسي. جبنا دايموند بالهبل شباب. يمكن يوم نسوي أدرع كاملة من الدايموند. أي النذر. سوينا جمعنا كواتز. صامولي يا صامولي يا ليالي يا ابوي صامولي. أتوقع إني جبت العيد مش الأغنية. أغنية صامولي. شباب محدش يحكي إني بغني عشان مشاهدات. وشباب هناك مزرعة القصب السكر سويناها. أو سوينا هذاك البيت اللي هناك نحط فيه شوية مواد حتى نبني بيتنا. يعني مادام إنه في قرية ليش نقعد نطول وإحنا نحاول. مش عارف ليش في لاج. أي شباب حطينا فيها شوية مواد يعني. حطينا هدول. هي دايموند. شباب والله ولا أخذت ولا إشي من اللعبة والله. هنا قدامكم وليفلي كثير عالي صار لأن قد ما جمعنا كواتز. شوفوا خلينا نصلح الشست بلاي. لا أتوقع إن راح نستخدم الدايموند اليوم كله ونسوي شركة أداء كاملة بالدايموند ولا لا. ما عندي ولا حب شباب. هذا الأوراق معناها قصب السكر. شباب أنا خبرت عن أخي شغلة وهون أتوقع. يمكن هون نسيت وقت والله. هي جست فيها التعصوب طبخته. أقولكم شو خليه مخبى عشان يمكن تسمع فيها التعصوب. الإشي بالبيت يكون فيها التعصوب. اليوم س... هذا سمعت أدوار دايما. راح أكتب العنوان.
لا شباب أتوقع خلصت الدايموند من هبلي. كم مهم اوه والله شباب كثير 34 دايموند. استبليت طورته بس طلع حظي خايس فياته. شاركوا شباب صار نطور هذول. لابس لبزلي لابس اتوقع اسمه لابس لبزلي. اكسبريت المنتظر الرضاوي. درس سلام الكوكي ابو البلاوي. والله انا عارف شباب نحط اخوي ان اللابس لبزلي. هلكوات الشباب زي ما انتم شايفين. او لابس لبزلي شباب. انا لقيت لابس وحتى ايرون جولد بس لاني شافوا ما ضربتش اهبل وقعت في اللفة. راحت موادي. شو هاي فوادي. لا والله مليح. لا يا شباب أدعي مرة خايسة. يلا المستقبل نظبطها. وأخيرا الدور دايموند بالكامل. تعالوا نسوي يا شباب انتفاضة. نعبسين عشان ناخد لقطة في لقطة الشاشة. شباب شباب هسه رجعنا دفوت ماينكرافت اللعبة كرشت وبرجعلكم. رجعنا لكم شباب زي ما بتشوفوا انا بفوت باللعبة قاعد. اسف لانه وقف الفيديو لانه كنت هذا ابي يرن علي. اذا طلعت في الفيديو اقصها بالمونتاج او اغوش عليها. احنا كلنا ناخذ لقطة شاشة صح معهم. شباب في مدرك حتى انه مش عشان ما اكذبش واقول اني انا نزلت عنه. نزل عنه محمود رويال. مود الانيميشن اللي هو الحركة الواقعية. انا حرك وشو رايكم شباب صراحة. واذا بدكم انزل لكم عنه فيديو راح انزل. فشباب ناخذ لقطة. تمام. هي صورها شباب. بصور هاي البرنامج. راح تكون حلقتنا اليوم تطوير الأدوار زي ما شفتوا راح اكتب هيك بالعنوان. شباب هذا زرعته هون عشان ما في يعني مش بعيد عني كثير بس يعني بعيد. الشباب كنت احاول ابلط البحر. في مثل بقول انا قلت راح اسوي بماينكرافت بلكي اظبط. هاي شايفين بس ما قدرت يعني اكمله. لا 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 يا هاي شايفين هون كان في لافة احط.
شباب ننزل رحلة كافية هسه عشان اثبت لكم انه مثلا الكول او الدايموند يمكن بس تلاقيه، لانه اذا ملقناش دايموند راح ندور على الكول او ايرون، عشان ما تقولوش عني كذاب. الفورشن انها مضاعفة. يمكن انا اكتبوا لي اذا بدكم انزل لكم شرح تطويرات، انا يعني خبير بالتطويرات بس مش كثير يعني، مش كثير يعني، او جلتشات او اشياء يعني. قدرنا دايموند الحمد لله. لا دايموند معي، يا للغباء. اوه هاي ريدستون، تعال نجرب نكسره. وانا فاهم بالريدستون يعني شاطر. مش الريدستون طلع الكش كثير حبات. طير مع الفورشن 26. هو انت وحظك، بس الفورشن الثري هو حظك يكون قوي كثير فيه. احكي بنلاقي دايموند عشان تشوفه. احفظ هيك. هيك ولا انا بحاجة عشان قاعد اشوف. شبابي انا طلع لي تطوير سلك تاتش بس مش بالبيكاكس، كنت بدي اياه بالبيكاكس. يعني يمكن نسوي بيكاكس ثاني بالحلقة الجاي. اذا لقينا دايموند هسه نسوي بالدايموند اللي بناخذه بيكاكس ثاني ونحاول نطوره. احكي ويا ريت يطلع لنا فياته ايش سلك تاتش. انا طلع لي اشي واحد سلك تاتش اللي هو القطاعة هاي، والمشكلة انها انا مدريش ليش طورت ورحت طورت انا. خايف اموت شباب مع الدايموند. انا بعرف اني نوب، متكتبوش طريقة اني نوب، عرفت اني نوب لان النوب ما فيش حدا بنزل ومعاه الدايموند. معاك الدايموند يا اخي لو تموت تاكله. نحط عيون هدية، يعني هدية بس يعني كرشت. لا فكرت كرشت والله شباب، كرشت. بطخ نفسي الدايموند وروح علي. لازم جبت معي باكت ووتر الحمد لله. بس شباب انه دورنا دايموند. خلينا نجرب نفوت نهاية الطريق اللي هون، بلكن نلاقي لنا شوي. تعمق ايضا يا بيكون في دايموند. شباب انا اليوم ما اطلعش من الكهف الا مع دايموند. شباب اسف الصوت، اسف. هاي اخواتي يعني قد ما تطاوشوا يعني تعرفوا. شباب اسف. ثواني رجعت لكم شباب بعد ما هديتهم. كان اخواتي الصغار بيتطاوشوا واختي الكبيرة. لازم ندور على دايموند بسرعة. في تستون خلينا ناخده. في نجرب ندور دايموند. شباب اليوم ما طلعش بالحلقة بدون دايموند. حتى ما اشتري شرط ايضا. يا شباب لقيت ايرون كل اشي ما عدا الدايموند، يعني شو هذا شباب؟ عن جد لو انت بداية شو بدك تسوي؟ خصوصا انت قلت مش راح تنهي الحلقة الا اذا لقيت دايموند. كان ما لقيت دايموند. لا عشان ما نلقاش شباب. انا حنقب هيك حول هذا ايش اسمه الكهف على اني الاقي دايموند. دايموند شباب دايموند. هاي طلعت لنا حبة 35 معنى. انت وحظك. هاي كم طلعت لنا؟ حبة، حبتين. هاي 36. هاي 3 حبات طلعت لنا. وهاي شايفين شباب عشان ما تقولوا عني اني كاذب.
خايفة كده. شباب هاي كمان طريقة تلاقي الدايموند عند الكهف، حفظ بكل مكان. نختم وين؟ شباب احط العنوان اتوقع. راح نختم هون. ولو وصلنا لنهاية المقطع تنسى تضغط زر اللايك والاشتراك في القناة، والى اللقاء. بيس اوت.